السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم كل طلاب الصف الثالث الثانوي. إن شاء الله أتمنى لكم ترم سعيد مع بعض. بإذن الله الفيديوهات اللي أنا هقدمها كلها هتكون من كتاب ميرسي، فلو عايز تتابع القناة بتاعتي وتتابع كل الفيديوهات اللي أنا هنزلها لكل الترم أو لكل المنهج على مدار السنة، هكون بنزل من كتاب ميرسي الكلمات وكذلك التمارين اللي أنا هشرحها وهحل عليها بإذن الله. النهارده في الفيديو الاولاني ليكو هنقرا كلمات الدرس الاول كلها، بحيث ان انت تقعد تذاكر الكلمات، تسمع النطق بتاعها كويس، تذاكر الكلمات من حيث المعنى كويس جدا، وتبقى عارف الكلمات اللي احنا هنقراها هل هي مذكره ولا مؤنثه، علشان بيجي عليها اسئله كتير جدا في الامتحان. معنى الكلمه لازم تكون عارفه، علشان لما تيجي تترجم القطعه او تترجم المواقف او حتى أسئلة الجرامير اللي هتقابلك لازم تكون عارف معنى كل كلمة. ولو أنت طالب أزهر هتتعب شوية وتقعد تحفظ الكلمات دي كتابة، علشان بيبقى مطلوب منك إنك تكتب في الآخر إيميل وكمان موضوع. هنبتدي مع بعضنا في الدرس الأولاني أو الوحدة الأولى. الوحدة الأولى بتتكلم عن لوسبور، الرياضة بصفة عامة، والدرس الأولاني فيها بعنوان ليسون 1 دير كيل سبور اون في، كلمني عن اي رياضه انت بتمارسها. كتاب ميرسي زي باقي الكتب هو يعتبر بالنسبه لي الافضل من 2012 وانا بشتغل منه، ومفيش امتحان خرج عنه ولله الحمد وعن اسئلته، فهو كتاب فوق الممتاز، وانصحكم بانكم تشتغلوا منه باذن الله معايا السنه دي. كتاب ميرسي مقسم لنا الكلمات اهو زي ما احنا شايفين. المربع الاولاني دي بتبقى كلمات مذكره، والمربع اللي بعده بتبقى الكلمات المؤنثه. وباكد عليكم تاني وهاكد في كل فيديو ان انت لازم تحفظ الكلمات مذكره ولا مؤنثه، عشان بيجي عليها اسئله في الجرامير. وقبل ما ابدا نطق الكلمات هتعبك معايا وعايزك تعمل اشتراك للقناه وتفعل الجرس بتاعها، علشان اي فيديو ينزل يجيلك باذن الله. نبدأ مع بعض. بسم الله. un ballon, un but, un casque, un cheval, un cours de tennis, un équipement, un entraînement, un filet, des gants. قسم الكلمات لمقاطع زي ما انا بعرف، هتعرف تنطق فرنسي كويس جدا. un kimono, un maillot de bain, un objet, un panier, un résultat, un terrain, un tournoi, un vélo, un volant. ننتقل على الكلمات المؤنثة. une activité, un bol, des baskets, une boule de fer, la campagne, des chaussures, une compétition. اي كلمة اخرها سيون اللي احنا بنسمعها دي تبقى مؤنث على طول. une corde, une équipe, une fois, la mer, la montagne, une patinoire, une piscine, une piste, une randonnée, une raquette, une route,
بعد كده عندنا البرسوناج يعني الشخصيات اللي موجودة في الدرس. un arbitre un arbitre un basketteur un basketteur un cavalier un cavalier un entraînement pardon un entraîneur un entraîneur un footballeur un footballeur un coureur un coureur un gardien de but un gardien de but un joueur un joueur un moniteur un moniteur. نقف هنا ثواني. عندي مدرب لعبة فردية وفي العمود اللي على الشمال كان في عندي كلمة مدرب. ايه الفرق ما بينهم؟ المدرب اللي هو الانترينور ده مدرب في رياضة جماعية بيدرب فريق، ولكن المونيتور ده مدرب فردي، مدرب شخصي، مدرب خاص ليا انا فقط. ان مونيتور. نكمل. ان ناجور ان ناجور ان تنسمان ان تنسمان ان شامبيون ان شامبيون. يبقى في الشخصيات هنا يا ريت تكتب الملحوظه دي ان المدرب ده مدرب فريق، مدرب لعبه جماعيه، عشان بتتسال عليها في المواقف يعني ايه مدرب، وبتتسال في المواقف يعني ايه مونيتور. ده مدرب لعبه فرديه، مدرب لشخص واحد فقط. ننتقل الى لي سبور، وكلمه لي سبور دي جمع مذكر الرياضات اللي موجوده في الدرس عندنا. نتفق مع بعض اتفاق ان اي رياضه بتستخدم الكوره فهي رياضه مذكره، ما عدا رياضه واحده فقط هي المؤنثه، لا بيتونك اللي هي الكره الحديديه. نبدا مع بعض. الرياضه اللي مكتوب جنبها حرف الام رياضه مذكره، حرف اف رياضه مؤنثه. لايروبيك لايروبيك، l'athlétisme l'athlétisme، le badminton le badminton، le basket، la chasse، la course à pied، la course à pied، la course à vélo، la course à vélo، le cyclisme، la danse، l'équitation، l'escalade، l'escrime، le football، la gymnastique، وخلي بالك كلمة لا جيمناستيك بنختصرها لا جيم، ودي بتكون رياضة مؤنثة. طيب لو انا قرأت قدامي في الأسئلة لو جيم، دايما مقصود بيه المكان اللي انا رايح العب فيه الجمباز اللي هو الجيم، فانت خلي بالك لا جيم ده الرياضة، لو جيم يبقى ده المكان اللي انا رايح العب فيه. نكمل. كرة اليد لو هاندبال، لو اوكي. نقف ثواني كده. هتقول لي يا مسيو بس الهاندبال بادئه بحرف متحرك هي والاوكي، ولو بصينا تحت على اليمين كده هنلاقي قصادهم ليوجا. طيب ليه يا مسيو مش عاملها الا ابوستروف؟ ايوه الثلاث كلمات دي او الثلاث رياضات ديت شواذ، بنعتبرهم بادئين بحرف ساكن مش متحرك، فبنحط قدامهم اداه المعرفه لو وليس الا ابوستروف. خلي بالك من الملحوظه دي. نكمل العمود اللي على اليمين. le judo، le karaté، le kitesurf، la natation، le patin à glace، la pêche، la pétanque، la plongée، la randonnée، le rugby، الرجبي كرة القدم الأمريكية اللي هي بتتلعب بالإيد وبالرجل. le squash، le tennis، le tir à l'arc، le volleyball،
le volleyball, le VTT, le VTT, le yoga, le yoga. يبقى خلي بالنا من الملحوظ دي، ما ننساش ان عندنا الثلاث رياضات دول اللي هم الاوندبال والاوكي واليوجا بنحط قدامهم لو للمذكر، ومستحيل نحط قدامهم الا ابوستروف ابدا. ننتقل للفيرب بتاعت الدرس. عندنا كورير، كورير، ديريجي، ديريجي، ديري، ديري، encourager، encourager، entraîner، entraîner، escalader، escalader، faire deux، faire deux، frapper، frapper، gagner، gagner، jouer، jouer، lancer، lancer، marquer، marquer، mettre، mettre، monter، monter، nager، nager، participer à، participer à. خلي بالك ان حرف الجر بيتغير على اساس الحاجه اللي جايه بعده مذكر ولا مؤنث. passer، passer، passer بمعنى يمرر كرة لحد او يقضي وقت. perdre، perdre، pratiquer، pratiquer، sauter، sauter، s'entraîner، s'entraîner، siffler، siffler. طبعا لاحظنا ان احنا في فيرب عندنا كانه اتكرر، اللي فوق خالص على الشمال هنا اللي هو يدرب entraîner، واللي تحت اسمه s'entraîner. طب ايه الفرق؟ entraîner معناها يدرب فريق، يدرب حد، ولكن s'entraîner هو اللي بيتدرب، هو الشخص نفسه اللي بيتدرب. ننتقل لبعض الصفات اللي موجودة في الدرس عندنا والظرف وحروف الجر. الصفات عندنا هقرأ منها المذكر على طول وراء المؤنث. amusant، amusante. تاني amusant، amusante. collectif، collective، collectif، collective. important، importante. individuel، individuel. intéressant، intéressante. il faut، il faut، il faut. خد بالك اسمها ايه؟ فو مش فو. فو معناها مجنون. يبقى لما تسمع حد يقول لك اسمها il faut، لا اقول له كلمة فو دي معناها مجنون في الفرنسي، ولكن هي اسمها il faut. long، lente، long، lente. nécessaire، nécessaire. rapide، rapide. sportif، sportive، sportif، sportive. tôt، utile، utile. violon، violon، violente. violon، violente. vite، vite. وبكده يا شباب نبقى خلصنا كلمات الدرس الاولاني، قرأناها كلها. وحاول وانت بتسمع الفيديو او اي فيديو بنزله للكلمات انك تركز في نطق الكلمه، هتلاقيني مقسمها لمقاطع وانا بقراها، وده النطق الصحيح، انك تقسم الكلمه لمقاطع عشان تعرف تقراها وتبقى عارف معناها كويس جدا عشان تعرف تترجم الاسئله وتحفظ الكلمه مذكر ولا مؤنث. مش عارف تحفظ يا سيدي، حاول تفتكر هل المربع هي كانت في المربع الاولاني مذكره ولا الكلمه دي كانت في المربع الثاني كلمه مؤنثه. وطالب الازهر يا ريت تحفظ الكلمات دي كتابه علشان يبقى في عندك ايميل وموضوع، وعلشان ان شاء الله يوصلك الفيديو اللي هنزله بتاع الجرامير بتاع الدرس او اي جزئيه هشرحها في الدرس او اي تمارين هحلها على الدرس. ما تنساش تعمل اشتراك للقناه وتفعل الجرس، ويا ريت تبعت اللينك لاصدقائك علشان يستفيدوا. وباذن الله انا معاكم على مدار السنه لحد الامتحان باذنك يا رب، وكمان هنزل مراجعات علشان الكل يجيب درجه نهائيه باذنك يا رب، او لو نقص ينقص نص، اكتر من كده مش هسمح. وبالتوفيق للجميع، واستنوني الفيديو الجاي مع مسيو خالد برسيم، وبالتوفيق للجميع و au revoir.